هدي بالدير يا أقدم إلاعي حفطوة شوق بالخل الرباعي ويا زغلول ما بيسوى التجني الظهر منك على البث الإذاعي عشت حدي عواطف مستكني وبإيدي كنت أطوع من يراعي لكن من بعد ما بعدت عني استحن لسانك لسان الأفاعي إذا عن نصر جاي تمتحني أنا أواصل نصر شألتك واعي أو كتر ما الدهر بالخبرة عزني وصل عمر الزمان الطول باعي أو شو بدك تغني لا تغني أنا بحر وإن تصدفي بقاعي أو صرت عايش عاجز رعب مني طيفي بيرعبك لو كنت نايم واسم بيرعبك لو كنت واعي اوخ اوخ شفت عازبهتك مسحت كآبي ابتدى عاسيبتك يشفق شبابي احتجز حملانك بقلب مع العمارة قبل ما يفلت عليهم ديابي حتى يخدروا جوقك صبارة مع الجوق اللي ما بيضيع اصابي بدك تلتجي العذرة العذارة وتتمرد على الطين الترابي ومن البركان تستعرض حرارة ومن الجلمود تستعرض صلابي ومن السبعين تستعرض جسارة ومن السلطان تستعرض إهابي ومن الخيال تستعرض مهارة وعقلعة بينها وبيني أراضي إن سرجت الدهر حتى تشن غارة بيبقى الدهر أوطى من ركابي آخ إنت مطرب معك جو التجارة قسم كورس قسم يعزف ربابي واذا معجب بصوتك عن جدارة عليك القوس والباشا الملحن عليه اللحن وعلينا الكتابي استحي من البحر يا نبعة شيحة ولا تقلد فضيحة عفضيحة العين انفتح علينا بعناية ملوك العامية والفصيحة قلت بالشعر مش من مستواي ولا خرج المباراة الصحيحة قلت بالتلفز خرج الدعاية اللي مكتوبات توصابوا الريحة وبعد ما كنت نهنهتك الساي وعطيتك للهرب اخر نصيحة بأي قلب يا زغلول جاي عشاعر وثبت النمر الطموح وبعينه غضبة اللبو الجريحة وهلأ يا ابو روكز الغالي وهلأ يا ابو روكز الغالي على التطمين ببعت لك رسالي لا تفزع طايروا حباج منا طام التاج نجوم الليالي اخو مثل ما حكيت لما غبت عنا سهرنا فوصلنا للاعالي نام اتفتحت الوادي تهنى احلام البطولة والبسالي قطعنا الدرب وبقينا بوطننا اسياد الالم والارتجالي واذا بيتغربلوا رجال المعنى من الشعار ما بيضل الا انا وجريس وبطرس والفغالي